وآل محمد يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك شفشاوي قدري شر مقدري تقديري صغير من يريد لخري تقدير روح القدس دربي شوق ملائكتي إمام زمان شداء جل خلق أنوات كنا كل مغفر الشناء يا بلال مغفر المشناء سحب لنا وريسنا جهنم سونا بهشت سونا تقدير ملائكته من يريد دنيا بك ما تجعل لخري خرشي تمزل نشيب سبان تنو أولك ما يبي مقدمات بين الجنة والنار صدائق لا يجوزها إلا الباكون من خشية الله गुनाह को अंजाम बख्शे शुल्क खुरियों से सोसी गुनाह से सोसी कर सिकरवायों से तो गुनाह कुल समसे मांगना शिसना दुनिया पूजम सोन से मुनाफे बने पैगंबर कसल जुंगे जन्नत ना बंदी भरियानो जो सर दुनिया दिल जो सोनी कलबुत शचा में इल्ला खुदा जिस्मानो शिमतन खलुन मैंने
قیامت مچایه میگستم سنا قیامت مچایه عين سحرت في سبيل الله خدای اسمانو صلی الله سدو کلمی کم جمع عين غضت عن محارم الله محرم شتاءنا ثم سدوسني من فوق يا مرة كمل عين بكت من خشية الله خدای اسمانو يجي مايونك يا ملا مجمل يدري شمو كم شمشا خلاق العالمين حضرت داود لا كسب يا داود بندہ چیکا غضب وقصنا نزدے بندے میپون نزدے بندے سکیل پرسنٹے بچے سکیل پرسنٹے بانا میگی شمائیوں چلے شمام يومنا أمل من دوجا شتمه قبل نجاة رحمة النظر بيرسمنا ملد بندي سيفو حسب جلي حسبنا میگی شیمایو جاین میگی شیمایو نه نزد بنده حاجات الرواب جاین گریه هر درد به درمان دوا هست من میری خدای گناه کن ندارم چون سه میگی شیمتا نجاو خودم دوا شکل چشمه گریان چشمه پیز خدا مکان بندی شما خدای پیز هر کجا سجد شدنا خرپو مسکن پشتاین هر کجا عشق من رحمت گاه
كله مغفرة مسونا yang menirang jagi thokkemin mafara chayepi diri hajat rewa masuna yang hajat rewa chayepi jakchi thokcha mil khuda ya guna kun gamajan masishul kula khursa gunagar lakoni kari Quran bukhul se gunaya nuhar somil gompu yai dalam labase law anzalna hadha al-Quran agar nganagar kurat ye Quran pa thamarichi ka faksu pana khudai jisme nabi pa kanda sajariya istighfar dia nani yaptan bir istiğfar buna noksa çağırmış hमेशा nani istiğfar estağfurullah Rabbi ve etûbü ileyh Amirul Mu'minin işitilen şerçiniz Estağfurullah Rabbi ve etûbü ileyh zerbeçigna nani Mevla Amirul Mu'minin Naliri namsi imam pula naliri namstu pathayo Yapna Amirul Mu'minin iska sajyo sakalat ka ummuk Şiriyama şiri nur segi kaduk Jitoğla toğla tapçanı Agar toğla tapna Allah Khuda Amirul Mu'minin İmam zaman nasna ve davaz İmam zaman yang dobara ki günah ki kalak talçanme yang günah kalak mitami ve adab yasmah istiğfar وزدنا إن شاء الله مليركنا كل مغفرة مشاء لشميل اللهم صل على محمد وعلى محمد أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي
أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه. استثنى قرآن يثبت نقوبنا مقابل الله من يرى لخضائك لقيت في أرضهم الأسفنا بقرآن قلقينك كريبا بشيء خدا إن شاء الله حرق سن دعاء شدعنا خدا أنا وعد بارك شيء لنا دقنا بألقني تنظر خصوصا الذي يلعن سسي كدرديو سسوا أفني بخدا ديري خدا لعفو الزمان دايو لبندا شراء في الجنب صرنا شرند المؤمن كل جاء في المضايق شرز رحم بزرنا من درگاه في كد المؤمن في كجاء رحم مضايق خدا إنشاءالله صغب سأبنا يلف إدعاء بك الشجر خدا درگاه بك الحقيقة بك دعاء دعاء قبول بايد في مجلس في أنو أسباب من مميو إن لله ملائكة ينادون يا عباد الرحمن المعاصي الله خدا جغي نداء لبندے خدا کون خدا لا معصیت بازور دوشے فلولا محمد حيم غدوين والصبيان رغبين والشيوخ رغبين والشباب توبة خدا نداء لبندون اگر چنتی بریانو نورنا بلان مکسوپنا چیتنی بریانو رکی سالما مکسوپنا چنتی بریانو توبه به جوان مکسوپنا Şimdi kabala po sasmika saben lutin mapa di cümle kana sahabe meclisten ulema
সকালে গল্প সংখ্যানো আমি শুনছে ফুসরণ খেতে জবান পুলিশ তো হবে يقين الخدا رب قرآن قرآن مقابل لشخصي نزير اگر دی جملون در انشمت انا یقین نشست خدای نظر فرسی اللهم إني أسألك خدايا ما تبنى قرشن كل ذلك الصلاة بكتابك المنزل يرد حبسة في كتاب ربنا حبنا آرين يلي إسلام تشنرتي ما ده قرآن فما تقول أباكن فل الله بك وما في حزبك الأباء وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى بكتابك ويلي أسماء حسنى بكتابك اسمه بيان أرجع من بيان آخری جملہ سینہ دس بھی علامت ممین سمر چلے أنت جعلني من أتقائك من النار وتدع مدرج النبي شكام نجاة قرآن كن قوي كفر استماع سے دعا ذریعہ کھن کن ننی یری اموال کن قبر یا نفوق سے شندان شب خلدو کے قسم شب قبر میں شندان زندہ یطمنا وکوئی کا قرآن کھولے چلے قبریان و عمل بنصرے سے پوچھتا سے یاد مچیت وزیر حسینی بعمل لیوں سے خدایا بحقانی والمؤمنین مسجد شب قدر کو ودای شب قدر تمکت صلاة جاء شب قدر نتوك نصيب
خدایا نزدی قرآن حق نرقب وبحق من أرسلت فيه وبحق كل مؤمن منعته فيه وبحق عليهم فلا أحد أعرف بحقك من جملة معرفة خدای رب مناجب آیت و حضرت موسیٰ کا سلم یا رب العالمین لبیک چیز اللہ یا رب المطیعین یا رب المحسنین لبیک لبیک اللہ یا رب المسیئین لے گناہگار چن کنی خدا ضرب سیکھنا لبیک رسوم کا سلمیو حضرت ابراہیم اس کا سلمیو خدا یا رب العالمین یا رب المحسنین یا رب المطیعین ضرب لبیک چیز لے گناہگار چن کنی نشی پذر مانچی رب سم ذرہین کسل یا موسیٰ عبادت بکن کل خنجی عبادت میں اطاعت بکن کل اطاعت میں یہ گناہگار چند بندوں میں کوئی کمو مگر سچے زمزم البصير يسفج الكف وعرشي قلب شمس بك يا الله بك يا الله بك يا الله بك يا الله بك يا مدرنا محمد بشنا الغبير بمحمد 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 صلى الله عليه وآله خدایا محمد لنزقق سأجل النظر مبلغ بعلي يسألني حب لا نزغ
इंशाअल्लाह बिना कुल नजर अंशो हाजत कुल नजर अंशो खादिम मुसीबत तवस्सुल नखरे तारीख मिलाद बुसाबस बमिस्मिल हसन खातिमा फरियाद कमा ثم الشمال खातिम दे वक़्त मुसीबत बुरी तो दे फसिक सो मिदोना على ظهر القمود بنفس الكبر نغنم أسير ببيان الله مبارك سمو شهيد
سلام الله عليها بالحسن عليه الصلاة بالحسين عليه السلام بعلي بن الحسين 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 عليه السلام بمحمد بن علي بمحمد بن علي محمد بن علي بمحمد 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 بن علي عليه السلام بجعفر بن محمد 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 عليه الصلاة والسلام بموسى بن جعفر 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 خدا موسى بن جعفر باب الحوائج كنا نظر ينشوم حاجات كل نظر ينشوم شكس بان نظر ينشوم صلاة ينبينا زندر اسمة يشياء إمام كويس بأنا موسى بن جعفر صغري تسوامي لم يصم زندان عزوزنا كحالات موسى بن جعفر زندان نورة مبارك الكل شو سنة قضائب الأفسار ملعون الزهر طلع زندان يا شهيد موسى بن جعفر زندان يكون سنة ما نسخو شايس ملعون الحكم بيت بغر لك خرز كخر من نرجع حكم بيت موسى بن جعفر جنا روزندان يشيه
إمام زمان استغاثة يا إمام زمان يا لندر كربلاء ما فكر نبيك لبنان يا المدينة أبيت الزهراء السلام يا لبنان لحظة المجدنا داتا كل مجلس يا مشهور يا إمام زمان حمالي موسى جعفري تابوت ببحر نفسي موسى جعفر البابون بزندان الوسيات جنازو من كنتي يتصال بحق الذي سيسدنا دلانا كرم نجيمون شخصر النفط بموسى بن جعفر بعلي بن موسى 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 عليه الصلاة والسلام بمحمد بن علي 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 عليه السلام بعلي بن محمد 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 عليه السلام بالحسن بن علي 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 عليه الصلاة والسلام بالحجة القائم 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 عليه الصلاة والسلام إلهي حاجات يدنا حاجات كن نظر شوم گناہ یدنا گا قسم حاجات یدنا اموات کو نبر یدنا خدا آیا ی مجلس کو گناہگاری مجلس گناہ کن سنسنی مجلس یانو شب قدر توسل بیوسل امام زمان لا امام زمان
من حملك मुसलमान को बिना जुल्म किसी का मफरूशी यमन भी मुसलमान का सूर्या भी मुसलमान पाकिस्तान में भी मुसलमान मुसलमान का ये नजीर